لأول مرة ببغداد الحلولو مقرمش سقيلو، بس شوف لي القرمشة مالتها. غدانا اليوم من الشيف زيكو. هلا أول شغلة عندي أنا الزبيدة، هذا اسمه عندنا بسوريا سمليس. احنا نصيح له زوري. ايه زوري زرزوري سمليس. يلا سقيلو. آخر شيء رح نختمها بالغزال يعني السلمون، شوف لي بس طلع لي المنظر ذهب والله ذهب. سقيلو ولا عيون الشباب الطيبة. سقيلو، أنا هسه مليت من السمك المقلي على قولتكم. على راسي. أريد شيء diet. تعال لعندي، هاي الفحل مالتنا على الذبح، سقيلو، وتملحت راح نحطها على السقافة، ونحن عنا السمك كله مدلل، أكيد عنا بالحطب الحمضيات، استوى عنا السمك أكيد اللون الذهبي، بس شوف لي سقيلو يا مسقسق. هلا كملت السمكة تبعنا وراح نحطها على الجمرات. هلا بنبدا بمرحلة التجهيز، رز احمر والرز الصياديه، منهنها تنهنهم سقسقت سقسق، احلى طلبية على راسي. ونبدي بالحلاوه والمقرمش، بسم الله. شوية تغميسه بالعنبه، رهيب والله سقيلو، عاشت ايدك. هلا راح سقيلك اياها سقسق. نبدي من بطن السمكة اللي هي لقمة الصياد. لقمة الصياد اكيد. خليها على تمن الصياديه، نكورها بهالطريقة ونجدد الانطلاقيه مالتنا. طبعا العنبه ويا السمك موضوع ثاني. واخير شيء نختمها بشاي الفحم، والطعم كان كلش رهيب. اهلا وسهلا فيكم اكيد من مطعمنا، عندنا صالتين، صاله للشباب وصاله للعوائل. اليوم انا كنت يم سلسل بغداد اللي صاير بالبنوك شارع المشاتي. سقيلو.